السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دايما مكملين مع لا ريفيزيون دو لا بيوشيمي. دونك لا فوا باسي حبسنا في لي رول، درت لكم لو رول انرجيتيك. لو رول انرجيتيك يكون على حساب لو ريزيرف اللي كاين عند الخلية، لو ريزيرف اللي كاين في لا سيلول سوا فيجيتال ولا انيمال. كونسيرنون عند لي زانيمو لي ريزيرف glucidiques يكونوا sous forme de glucogène، وعند les végétaux يكونوا sous forme d'amidon. كاين حاجة أخرى وان اوتر رول اللي هو structural، وهو يمدلنا شكل الخلية النباتية، دونك لا فورم de la cellule végétale. باش يديرها لا فورم هذيك ولا لا structure تاعها سي cellulose. c'est un polymère glucidique. On passe directement la classification et la nomenclature des os. On commence par la nomenclature. Donc on a la formule chimique تاع les glucides. C'est C1. هنا تعبر على le nombre de carbone. Donc هنا C1 H2O donc C1 H2O N. Donc هنايا N هذه concernant les carbones. Donc هنا نهضروا على le nombre de carbone. هنا باه نديروا la nomenclature تاعنا. Donc le nombre de carbone هنايا يكون supérieur ou égal à 3. وهذا النومبر هذا يكون محصور بين 3 et 6 عند les animaux وعند les végétaux. Donc concernant le nombre 7 تاع الكربون يكون عند les bactéries. Sont des glucides qui interviennent dans les lipopolysaccharides chez les bactéries. Donc هذا السكر اللي عنده C7 يكون محصور عند لي بكتيري. دونك هنا كيكون عند سكر عنده 3 كربونات نقولوا له ان تريوز، كيكون عنده 4 كربونات نقولوا ستان تيتروز، كيكون عنده 5 نقولوا بنتوز، كيكون 6 نقولوا اكسوز ولا اكزوز، كيكون 7 نقولوا ستان ابتاز. هنايا هذه على حساب لو نومبر دو كربون. هذه الاولى. لا دوزيام دي شوز نكونوا نسميو نديروا لا نومونكلاتور تاعنا على حساب لا فونكسيون كربونيل. لا فونكسيون كربونيل هذه عندنا دو. عندنا لا فونكسيون aldéhydique اللي تكون بورتي par le carbone numéro 1، وعندنا la fonction cétonique على هذا le bruit. donc هنا la fonction cétonique وين تكون محمولة ولا portée par le carbone numéro 2. هنايا كي نديرو une combinaison بين le nombre de carbone و la fonction carbonyle، donc واش تعطينا التسمية النهائية ولا la nomenclature des glucides. نعطيكم un exemple. إذا كان عندنا un sucre ولا un glucide فيه 3 carbone، يكون فيه 3 carbone، donc هنايا نقولوا له تريوز هكا. وكان هذا السكر هذا حامل، donc il est porteur d'une fonction carbonyle اللي هي aldéhydique، نقولوا له ستانالدو تريوز. واذا كان ستان تريوز وحامل للوظيفه لا فونكسيون كربونيل سيتونيك نقولوا عليه ستان سيتو تريوز. Donc la combinaison بين les deux nomenclatures يعطيونا la nomenclature اللي نسميو بها le glucide تاعنا. D'accord. On passe هنايا pour la classification. Donc هنايا واش عندنا في la classification تاع les os. هنا كي نقولوا os ça veut dire monosaccharide، فرد سكر واحد. هنايا نفوتو لي بوليمير ولا لي زوليغو. هنايا واش عندنا في لي زوزيد عندنا دو شوز. عندنا لا بروميير كلاس اللي هي لي زولوزيد، كي تشوفوا اولو ça veut dire homo، ça veut dire homogène، ça veut dire هذا التكوين هذا يكون متجانس. ça veut dire quoi؟ ça veut dire يكون فيه غير لي glucides seulement que les sucres. هنايا واش عندنا لي بوليوزيد وعندنا لي زوليغوزيد. هنايا عندنا لي بوليوزيد و لي زوليغوزيد. هنايا لي زوليغوزيد هما يقولوا محصورين بين 2 و 10، مي كاين اون اكسبسيون لانه كي يتكسر
يفسروا لنا لي بوليوزيد لي بوليمير حيعطيونا دي زوليغوزيد. هذوك لي زوليغوزيد كيصير واش يعطيونا قادرين يكونوا اون ديزان ça veut dire يكونوا بالعشرات. هنايا حصرت الاكس، هذا الاكس هو عدد سي لو نومبر دي غلوسيد يكون اونتر لي ديساكاريد ويكون بين 2 et 99. داكوغ. مي الحاجه الشائعه هي انه يقول لك 10 من 2 ل 10 بصح هما كاين دي زيكسيبسيون اللي يكون محصور الاكس هذا من 2 ل 99. هنا عندنا لي بوليوزيد. لي بوليوزيد سون دي زولوزيد، هم سكريات متجانسه، سون دي زوموجين اللي فيهم غير السكر ويكونوا كومبوزي دي سونتين دوز. نعطيكم المثال، نعطيكم ليكزامبل عند لي زانيمو وعند لي فيجيتو. لي زانيمو عندهم الغذاء كيما قلت لكم غليكوجين وكاين اميدون. سون دي غران بوليمير constitués par des centaines du glucose. D'accord. On passe هنايا les hétérosides. les hétérosides هذو واش فيهم؟ كيف عندهم لي زوليغوزيد وعندهم لي بوليوزيد، مي عندهم اون بارتي اغليكون. داكوغ، اللي هي بارتي نون غلوسيديك غير سكريه. نعطيكم اكزامبل كيما لي غليكوبروتيين، لي غليكوليبيد اتسيتيرا. دونك تكون فيهم اون بارتي نون غلوسيديك. هذيك لا دومينونس تكون لو كوتي غلوسيديك ولا ليبيديك ولا بروتييك، هذيك حنشوفوها من بعد ان شاء الله. نفوتوا لحاجه اخرى، نفوتوا لا نوسيون تاع لو بوفوار روتاتوار وتاع لي زوميغي. القدره على الدوران والقدره على الدوران دوك نفهمكم فيها مليح ونشوفوا الجهاز اللي يدرس بها. ولي زوميغي اوسي اللي هي التناظر وعدم التناظر. هنايا دونك هنايا النظائر وكيفاه يجي والاخر دوك نشوفوهم الكل. دونك لي زوميغي نبداو نهضروا عليها. كي نقولوا ان كربون اسيمتريك ça veut dire ان كربون يمثل لنا عدم التناظر. ça veut dire quoi؟ يمثل لنا محور، سي لو سونتر دو كيراليتي. كي تسمعوا كيراليتي اعرفوها باللي سي اون اسيمتري. نفوتوا كي نقولوا كربون اسيمتريك نقولوا عليه سي ان سونتر de chiralité، نقولوا عليه c'est un carbone tétraédrique. كي تكون هذه الخاصيه في اون موليكول تاع السكر تاع الجلوسيد تاعنا، ça veut dire هذيك لا موليكول elle est optiquement active. ça veut dire quoi؟ ça veut dire عندها نشاط ضوئي. on passe. donc واش عندنا هنا؟ حنهضروا على le pouvoir rotatoire ou le pouvoir de rotation. Le pouvoir rotatoire راح كيما كل حاجة عندها لوا تتعلق بها ولا تتبعها. دونك هنا il suit هنا la loi de Biot ولا بيوت. دونك هنا عندنا le pouvoir rotatoire هو لا لونغل هو لونغ لهذا عندنا لونغل alpha sur la concentration de la solution glucidique fois L, c'est le trajet اللي نحسبوه بالطول لا كوب اللي نحطو فيها. دونك هنايا الشروط اللي هنايا عندنا لامدا تكون 589 نانومتر ولا تمبيراتور تكون 20. هنايا السبيكتر دابسوربسيون يكون في الفيزيبل، وهنايا 20 ça veut dire لانهم les glucides sont thermodégradables. دونك يعطيونا يستلزم une caramélisation. c'est pour ça خيرنا في 20 degrés Celsius. donc هنايا نفوتو directement avant de passer المبدأ العمل ولا le principe تاع l'appareil lectrice le pouvoir rotatoire. حنشوفو الوحدة اللي يتقاس بها le pouvoir rotatoire c'est gramme moins 1 à la puissance de moins 1. هنا centimètre cube et décimètre moins 1. donc هذه هي l'unité اللي نحطوها كي نتحصلوا على le pouvoir rotatoire. دونك هنايا واش عندنا لو برينسيپ راح نبسطه لكم على قد ما قدرت. دونك هنايا تاع لو بولاريمتر هو اللي يقيس لنا لونغل دو ديفياسيون. دونك هنايا لو بوفوار روتاتوار دونك واش هو انه هذيك يكون على حساب لي سونتر دو كيراليتي ولا لو سونتر دو كيراليتي ولا لو سونتر داسيمتري في السكر.
دونك هنا كيفاه يكون هنايا الجهاز تاعنا كي نشعلوه دونك تشعل لا لامب ا فابور دو صوديوم دونك هذه لا لامب دو فابور ا فابور دو صوديوم تبعث لنا منها حزمه ضوئيه فيسو لومينو دونك يروح لو فيلتر مونوكروماتور لو فيلتر مونوكروماتور ليتيليتي تاعو واش هي انه كو واش يدير لنا يحكم يوحد لنا لا لوميير كي تخرج من لو فيلتر مونوكروماتور لا لوميير هذه حتكون بطريقه عشوائيه aléatoire d'une façon aléatoire واش ينحي هذه العشوائيه كاين ان اوتر فيلتر لو فيلتر هذا اللي هو لو فيلتر بولاريزون اللي هو لو فيلتر مستقطب ça veut dire quoi يدير لنا لا لوميير فرد اتجاه ما يخليش لا لوميير بصفه عشوائيه ابري ما تفوت في هذا لو فيلتر هذا الاصل تاعو والماده اللي مخدوم منها سي لو كريستال دو كالسيت اللي هو سي لو CaCO3 دونك لو CaCO3 هذا معروف باللي ستان بولاريزون ستان يدير لنا الاستقطاب هذا التكوين هذا يدير لنا لا بولاريزاسيون دونك هنا لا لوميير تاعنا فاتت خرجت بطريقه انه في اتجاه واحد هنا هذا الضوء هذا حيفوت لنا في لا كوف هذه واش فيها لا سوليسيون سكري ولا غليسيديك نقولوا محلول سكري ولا سوليسيون غليسيديك احسن فيها دي غلوكوز دي غالاكتوز اتسيتيرا هنا كيف تفوت هاد لا لوميير الضوء هذا كيفوت لنا هنا حيصطدم بدي موليكول par exemple du glucose دونك هذيك لا لوميير غادي تكون فايته كي تصطدم بهذا السكر ولا الجلوسيد حتصرى لكان هذاك السكر عنده ان سونتر دو كيراليتي تصرى اون ديفياسيون دو لونغل الفا داكوغ دونك هذا لا ديفياسيون دو الفا اذا كانت ا droite تكون بلس واذا كانت موان تروح ا gauche واش ينعتلنا هذا واش يعطينا لونغل الفا اللي هي الزاويه الفا واش يعطيها لنا اللي نقدروا نحسبوا بها لو بوفوار روتاتوار هو لو فيلتر اناليزور دونك نكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو هذا المره الجايه ان شاء الله دوك نكمل الفيديو هذا ندخل في حاجه اخرى حنعرف لكم لي زينونتيومير لي ستيريوزومير لي زيبيمير لانتركونفيرسيون دونك حندخلوا لحوايج اخرين ان شاء الله دونك الى الملتقى الى الفيديو الجاي ان شاء الله بون كوراج وربي ينجحكم والى اللقاء